إخواني أخواتي، اليوم نقدم لكم مقتطف من برنامج حواري جزائري يتعلق بردة فعل الإعلام الجزائري على خطاب صاحب الجلالة الملك محمد السادس، خاصة اللقطة التي تتحدث عن تواضع ملك المغرب ومد يده للأشقاء الجزائريين، إلا أنهم أبنوا عن قلة أدب وسخروا. الآن مشكل اللي راه مطروح هو مشكل المخزن. لما هذا الملك يقول اليد الممدودة، لازم نعرفوا هذه اليد اللي راهي ممدودة تاع من؟ هذه اليد مغربية ولا صهيونية؟ انت اللي مادها لي تقول لي يد ممدودة، سنا نشوفوا نقلبوا هذه اليد تاع من؟ تاعك ولا تاع الصهاينة؟ كوهين. زرقاء ولا حمراء؟ ايه دوكا تقول لي يد ممدوده، انا نقدر نمد لك يدي، بصح انا مش راح نخمس معاك انت، صح. راح نخمس مع الصهاينة، وانا الصهاينة كاع الفاتورات اللي راني مخلصها واللي راني نخلص فيها وراني نهاجم من اجل اطاحه بها من اجل الصهاينة هذو. اليوم نجي غير في الجانب الغربي تقول لي اليد الممدوده، اولا اليد هذه ماهيش في يدك، كانت يدك وبدلوها لك اليد.